نشهد أن لا إله إلا الله وحده متوحدا متنورا ومنورا ومصورا ومكبرا متكبر وأحد وعدد وولد بعد وبجد وبجهد وبقيادة الكمال شهادة أبدية بدلائل وبراهين التي لم يسبق ولم ينفذ ولم يعفظ ولم يحفظ ولم ينقض بالخيال شهادة أن لا إله إلا الله من كل سفير ونذير وأمير وكبير وصغير وحقير وبشير بسراج وسراجة ووهاج ووهاجة عند كل حاجة بالكمال ملكه وأمره وحلمه وحكمه وعزه وشرفه بكرامة من كل لسان عند كل بيان وإعلان وعنوان وإتقان وإيمان وإذعان في كل لسان أهديته لا شريك له لا شريك له ولا مريك له ولا فريق له ولا مثيل له ولا مقابل له ولا منازم له ولا مناظر له ولا منيز له ولا من الذل وللكل ولي له ولا من التل بلي له ولا مقابل له ولا مساوي له ولا منازم له ولا مناظر له أبدا بحسن السيادة والقيادة أبدا بحسبه وحدا بحسبه
نظمن بحسبہ بلا وحد وولد لا علد له ولا جلد له ولا ولد له ولا جسد وسد أصبت بنيت لا ثم نشهد أن لا إله إلا الله بوحدة الكبرياء والرداء والأداء والفضاء من يشرك به في ذاته عاداته أو حياته أو آياته أو عنوانه أو كلامه متفردا متبكرا متنورا متنصرا متكبرا متجبرا متفردا فعليه اللعنة والوبال ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده بلا عد وحده بلا جد وحده بلا قد وحده بلا صاحبة وواهبة وناهبة ونائبة وقاربة وعاربة ورابعة ورابية وحده بذات بهوية بهوية بحذاقة وبسنوة الجمال وحده معرى ومبرى ومنزى ومعلى ومجلى بالجلالية والتبرية والتنكية والتصفية والتعلية والترفية والتجمية والتجلية الجلال ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن ربوبيته ملوكيته أذوبيته أموريته ملكه وملكه وملكه وهلكه وفلكه وشمسه وقمره وأرضه سميعه سموه سماؤه أداؤه آياته الأولياء غلباء أروى أمدا ألا نسك الجمال لا شريك له من النبي والولي والخفي والجلي هبيا تكيا نزيا رزيا إبيا أبيا بنيا ونبيا وأميا ورفيا وبديا ورفيا في الجمال وحده بأحدية وحده بعزة وحده بعظمة وحده بأولية ظهورية وحده بآخرية أولية أنوية وحده بلا جسم ونسم ورسم وقسم وحده بلا روح وفتوح ووضوء وجزو ونزو ورفق وكتف ووجه بالجلال وحدته
معلا من کل عیب منزہ من کل قیت مبرہ من کل زیت معلا من کل حیث و بیس و تعب و عدب و نظم و رسم و فکر و فکر و فقر و کفر و کفر بلا عزم بلا رسم بلا وسم احدیتہ لا شریک لہا فی العزم والرزم والحزب والقسم والذات والحقیقہ والہویت والالوہت والالوہیت فی العبودیت من کل خلق علی زوال الذی لا نافذ له ولا منافذ له منفذ البحر وسبعة بحر في جنب كمالاته آياته عاداته نوازاته أماماته عاداته في حياته من قبل أن تنفذ كل الكمال بذات الجمال أن ينفذ كل نبي وولي وشريف وأميك ونسيب ووسيب وكسيب وطبيب لا ينفذ كلماته لا تنفذ ذاته وكل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام من يشرك في حياته العليا غلبا عدوا عظما أعلى أجلى أنكى أخشى أبدا أرفع أكمل أجمل أبدا أبصى أجمع فهو مشرك بكلامه وعنوانه وإعلان سنة بيانه من يتبرك بغيره من زوات أو يتوسل إلى غيره من قبر شجر نظر فكر مزر شذر بتتر وبتر وشذر مؤيدنا وبيدنا وقيد أجدرنا وأبدرنا وأنورنا وآلانا وأجوانا أجلانا وأبدانا وأبصانا وأبطانا وأمتنا وسيد أمة حبيب أبيب نسيب وسيب أجلانا وأبدانا وأنقانا وأرفعنا وأبدعنا وآمرنا وأعمرنا آزمنا وأعزمنا عظيمنا وأعظمنا رفيقنا وأرفقنا شفيقنا وأشفقنا حبيبنا وأحبنا وأمدنا أميمنا وأعممنا وكريمنا وأكرمنا أحمد الأنبياء محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على حبيك ونزيك وتقيك محمد اللهم صل على محمد رزيك ونبيك وخليلك ودليلك وجميلك بجمال محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعظمتك وبنظمتك وبعزك وبشرفك وبطرفك وبحرفك وبعدد كل حرف وطرف وجرف وحرف وشرق وغرب بجلالك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد بعدد من صلى وعلى وجلى تفلى تجلى تعلى بجمال محمد اللهم صل على محمد بعدد من نام وآم وقام وشام وانتقام بعدد رملك وبعدد عزمك وبعدد جدك وبعدد عظمتك وبشوكتك وبطاقتك وبسنوتك وبحسبتك وبنسبتك بجلال اللهم صل على محمد على جمال محمد کمال محمد نوال محمد حال محمد اقبال محمد بخت تخت وقت محمد شوکت نوزت عظمت نظمت عزاقت محمد حذاقت فطانت دیانت امانت وجاہت ملایت امامت محمد اللہم صلی علی محمد بعدد من خلقت وبعدد من نطقت وبعدد من فتقت وبعدد من رتقت جتقت نزقت اعددت اللهم صل على محمد بعدد من آوك وبعدد من قابل وبعدد من تاول وبعدد من آمل وبعدد من شامل وبعدد من زارب وبعدد حرف بكل حرف بعدد ألف كل حرف وبكل حرف ألف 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 مرة بجرف إلى يوم طرف وحنف اللهم صل على محمد جسم محمد ونسم محمد واسم محمد رسم محمد وقسم محمد وبسم محمد اللهم صل على رسم محمد صل على بسم محمد وقسم محمد صل على فقر فکر محمد صل على نظر عذر بذر محمد صل على جدر محمد صل على فکر عذر محمد ظہر عصر محمد حنین بدر محمد روضت جدار قبر محمد اللہم صلی علی جسود جمود فزود افود اسود سعود نزول محمد صلی علی قبول عبول فہول محمد اللہم صلی علی محمد حذاقت محمد صباحت محمد فضاقت محمد ملاحت محمد امامت محمد رسالت محمد عنایت ہدایت امامت ولایت و حجت و دقت مشقت محمد اللہم صلی علی نسبت و حسبت و قسبت و عظمت و عظمت محمد اللہم صلی علی نظام محمد انعام محمد اعلان محمد اضمان محمد فرقان محمد عنوان محمد جنفان محمد جفون جفن اجفان محمد وج سج حج بج محمد اللہم صلی علی مرفقین محمد اغربین محمد مشرقین محمد
مغربین محمد حالین کالین دارین خیالین محمد صلی علی عذیبین محمد نصیبین محمد وزیرین محمد اللہم صلی علی رسیق محمد عتیق محمد ادیب محمد ابی بکر الصدیق محمد اللہم صلی علی ابر محمد و نظر محمد اللہم صلی علی صلو علیہ اللہم صلی علی نصاب محمد حساب محمد ایاب محمد خطاب محمد خطاب محمد عمر بن الخطاب محمد اللہم صلی علی اعلان عنوان عنفوان بیان جنان ارکان امنان عثمان ابن عفان محمد اللہم صلی علی تبوہ و بدوہ و تصدیقہ و صدقہ و علوہ علی فتیہ نسی عزی جزی علی محمد اللہم صلی علی آترت محمد برارت کبرت نظرت عظمت نظمت قورت بزبت عظمت حملت شرفت صحابت محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم ثم صلی علیہ